وانت كتشوف بان 100 دولار تقدر تبدل لك حياتك؟ انا غادي نقول لك، 140 دولار وصلت 17000 دولار 2 سيمانات، compte réel، كنت بارطاجيتو في الريلات، في كلشي. هنا كتبقى على حساب l'expérience ديالك انت، الا ما عندكش expérience راه ولكن اسمح لي Impossible. نقاطعك، ما كتشوفش بلي الناس تقاتلك؟ بزاف ديال الناس. دابا العاود نعطينا 100، دابا العاود دابا نعطينا 100 نعاود. دولار تعاود 17000 دولار. نعاودها. شحال ديال الوقت؟ نقول لك شهر، شهور. شهر، شهرين. شهر، شهور. كنتي درتيها قلتي 2 سيمانات. 2 سيمانات، ولكن high risk. فهمتي؟ دابا تعاودها ديرها في شهر، عاودنا شهرين. نديرها في شهر، شهور. انا كنتحداك ما تعاود كنقولش ديرها اخويا فهد. شوف، انا كنتحداك قدام الكاميرات، مرحبا قدام والله. الناس، كنتحداك تعاود ديرها. والله حتى نعاود نديرها، ما 100 عنديش دولار مشكل. تعاود توصلها ما عنديش 17000 دولار. 17000 دولار. شهر، شهرين. في شهر، شهور. compte réel. au max، compte réel، ما كنديريش des monnaies نهائيا. صافي، تبارطاجي معنا داكشي live كل نهار. live. انا اصلا بارطاجيت reel فيه 100 مليون خسارة في النهار. شي trader كيقدر يبارطاجي خسارة في ريلات؟ باش تعرف ان السيد كيقول لبنادم ما محتاجش بنادم زعما نبينيك انك كنربح ولا شي plan باش تدخل معايا. خسرت 100 مليون، بارطاجيت خسرت 100 مليون. كنت خسرت 25000 في النهار، ياك؟ بارطاجيت اني خسرت 25000 دولار في النهار ودرتها كاع في live، كنت انا والدراري صحاب.